حميد. اه. البارفان ديالي هذا اللي كنشم. اه. ولاش اخويا داير البارفان؟ مالك فين غادي؟ كاين القهوه. وراه هو اللي عندنا، انا راه ما غاديش اصلا القهوه. وفين غادي؟ عندي واحد l'affaire، الا مشات تصدقات. غنموتو. شوي لاباس، زعما تهزنا الفوق. انت ملي كتبدا عليا بهاد l'affaire ديالك كنعرف غتكون mauvaise affaire. ديال الهضرة اللي صبحتي ليا بها على الصباح، عوض ما تهزي ليا المعنويات ديالي كتمرمديهم ليا في الارض، والله يعاونك. اجي. شنو؟ فين غادي؟ شتك وليتي على سبه، ياك قلتي غادي توصلني لخدمتي في طريقك. مزروب. باش؟ عندي واحد l'affaire، الا بقيتي عاقلة يلاه قلتها لك دابا. والفطور؟ فطرت. باش؟ بهاد الهضرة اللي صبحتي ليا بها على الصباح. شبعاتك. او tellement شبعت ضرتني المعدة هنا. وندير لك حبيبي شي كويس ديال الكمون باش تهضم. واش اللي قلتها لك كتبعيني فيها؟ واش كديري ليا هادشي بالعاني ولا شنو؟ حميد، لا لا، هذا الراجل هذا ولا عندي دغيا.